نجمة وعليها الكلام. Et voilà donc توا جيهان ودالي باش نكتشفوا وين موجودين بالضبط، واول automobiliste يلتحق بهم ومعلق ال fanion هو اللي باش يربح معنا ال vidange. بالنسبة لل taxiste يلزم يكون معاه un client ولا cliente. ولا cliente bien sûr، donc هو ولا couple ولا famille. هو يربحهم ال course ونحن نربحوه ال vidange. في حاله التعادل باش نلعبوا على اسئلة ولا باسئلة يخصوا البرمجه، واللي تبع اكثر نجمه FM هو اللي باش يربح. جيهان مرحبا بيك. جيهان حمدي مرحبا بيك. الحمد لله لاباس، هاكا وجهي جياب. وجهك جياب. وجهي جياب. عرقوبك اخضر. جيهان الاخرى، جيهان الاخرى، جيهان بن ما كل ما تخرج الشمس ديما الشمس قاحله، كل ما تخرج الشمس تنقبلها قبعتها. دليل يبدا في الكهرباء يتبرد، دليل في الكهرباء يبدا. مرضت مسكينه، نقولوا لها ان شاء الله لاباس. ان شاء الله لاباس، ما تطلعش ضربتها الشمس. ان شاء الله لاباس en tout cas. ضربتها climatiseur. استبردت. معناتها مش منا، مش من الشمس معناتها. très bien. باه انت كان استبردت راهو منا تو جيهان. donc مطر تصب، طقس جميل. كيفاش الاجواء بعدك؟ طقس بالحق مزيان برشا برشا، مطر برشا لندنيا، طقس لندنيا تاع footing. اي footing، اي محلاها فازات وكذا. رومانسية جيان هذه ظاهره والله، فازات وكذا. قلت لك شعلوا لك شمعة. وين موجودين انتم جيهان؟ انا توا موجودة في gare النمسا. في gare النمسا، في rond-point gare النمسا. كلمة gare النمسا صافي. اي rond-point gare النمسا. تعرف واحد يلتحق بجيهان ودالي حرزله عنده ال fanion والا عنده un client بالنسبة لل taxistes هو اللي باش يربح معنا ال vidange. تحكي لنا على ال mouvement الحركية اللي بحذاك في rond-point جيهان. والله bonne circulation كيما تعرف سيم، وعباد مروحة فيها تروح الشقان فترة فيها مع المطر مع الجو هذايا الكل، donc عرفتك العباد عطيهم يروحوا فيسع وكاو. نعطيهم يروحوا. لكن لازم اي وما ما مشي طيب عشاهم surtout توا مازال على شقان الفترة مازال. لا عاد وقيتك. هي تحضيرات وقيتك. يسأل على دالي وين؟ ايوه دالي وين دالي؟ وين قاعد دالي في الكهرباء؟ دالي بجنيته ياخذ لي قاعد في الكهرباء. حتى الشوفاج للمرة الثانية. الدنيا باردة للمرة الثانية. ما حبيتش تصب بيه، هي ما حبيتش تصب بيه. هو يزمر توا. هي الحق ما حبيتش تصب بيها، ما سبحان الله كي لقات الفرصة طول نزلت. Donc voilà, en attendant un taxiste ou bien un automobiliste عنده ال fanion. عندك les fanions انت غاديكا جيهان؟ عندي، اي عندي. اللي ما عندوش ال fanion يتعلق في الكهرباء يمشي لجيهان. Voilà يمشي لجيهان باش ياخذ ال pendaison ولا ال fanion اللي باش يعلقوا في ال rétroviseur نتاعو. مازلنا اي c'est bon c'est bon، فما كرهبة جاتنا، فما كرهبة جاتنا. او نسمعوا في التزمير. Déjà فرحوا فينا، فرحوا بينا، فرحوا بينا. Alors منا ولا منا يمشيو؟ قداش من واحد؟ عسلامة عسلامة، مرحبا بكم. Ça va؟ لاباس؟ Alors هذا مش تاكسي، هذه كرهبة des jeunes يسمعوا في نجمة FM، عندهم fanion. Voilà donc يربحوا معانا le vidange من اداء ليكي مولي. نتعرفوا عليهم جيهان قبل. Voilà نتعرفوا عليهم justement. مرحبا بك عايشة. باهي نقصوا شوية من الراديو خلينا نسمعوا بعضنا. ها نحيناه c'est bon. نتعرفوا عليك يا سيدي. معك محمد مدلة من سوسة. محمد مرحبا بك. محمد قاعد تسمع فينا منين بالضبط انت تسمع فينا؟ يعني كنت بحذا سبيطار واني هكا هابط سمعتكم تحكي وجيت نجري. Voilà جيت تجري، ان شاء الله ما تجريش. حالفك الحظ. مبروك عليك. والله تبارك الله معناتها شوية جري كيك باش. مبروك عليك محمد، مبروك عليك un vidange من هذا ليكي مولي ونجمه FM. شكون تحب تقدم له تحية يا محمد؟ اقوى حب في حياتي امي نرجس. ربي يفضلها لك. نجمه وعليها الكلام.